السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اللي كيشوف الفيديو تاعي لأول مرة يشارك ويفعل الجرس باش يتوصل بجديد القناة. اليوم نجيب لكم عصير ساهل بمكونات بسيطة. عندي حبة ديال الخيار اللي تكون كبيرة ولا جوج صغار، وعندي جوج حامضات اللي قشرتهم وحيدت لهم ديك العظومة تاعهم، وعندي لتر ديال الماء اللي يكون بارد، والسكر حسب الذوق، تقريبا نص كاس ديال العنبه. كما كتعرفوا الحامض كيحتاج الماء، كيحتاج للسكر بزاف. هنا غادي ناخذ الخلاط وندير فيه هذاك الحامض مع الخيار اللي قشرته، حيدت ليه القلب ديالو، وكنضيف داك الليتر ديال الماء اللي يكون بارد، والسكر كما قلت لكم على حسب الذوق، وكنطحنو ومن بعد كنصفيه وكنحصل على هذا العصير اللي كيكون منعش صراحه، وكيرافق هكا شي مريقه الا درناها راه كيجي رائع بحال المناضه.